السلام عليكم. هنا رانا في البركي. كاين الناس قالوا لي روح البركي، شنو نديرو؟ نروحو البركي. يلا يقول لك بركي مشي شابه، الله يبارك، طول عريض، الديار ماشي مكملين، عندك كاع خادمينهم بال brique، كاع ما ملبسينهم ما والو، الله يهديهم والله. مسك الليل. ايوا ها الطريق الكبيرة اللي تفوت على ال marché. Boucher الهاشمي. الزيتون، kiosque، cyber café، boucher، quincaillerie، لا اللي يبيع صوالح الكاطو ماشي quincaillerie، فليكسي، قش تاع بزوز، قش تاع نسا، خضرة، فاكهة، auto-école، خياط ولا طاير. خبز سوري، alimentation، بيع ماعين، الله يبارك كلش كاين. مسجد الاصلاح، العويد، عادي ما اريد بروفيت اريد. السردين، هي الحوت، سردينا سردينا، هي الحوت، سردينا سردينا. قصبر، معدنوس، نعناع، معليش. Opticien، restaurant، هيا الحوت، سردينا سردينا. شكيل، dépôt d'essence، خيي. دايرينها rond-point. علمنا Grande Serre، دار بيضاء، سيتي جامع. نقل المدرسي. قبضوا بالهذا. هذه l'autoroute تكمل نيشان كرمة تيلات الشرق غرب. علمنا quatrième périphérique سينيا مسركين. علمنا تردك الباهية وهران. شغلة هذيك نعم الله ينعم عليك.